بهالبلد رغم كل شي لسه في أماكن بتعلمك شو يعني السلام. سلام، وان شاء الله تكونوا بالف خير. اليوم اخدينكم فكرة كثير حلوة وكثير رح تعجبكم. هذا الفيديو يا جماعة الخير رح فرجيكم انا الطبيعة والريف السوري بشكل كامل، كيف عايش الشعب السوري، وراح اخذكم بمناظر كثير طبيعية وكثير رح تحبوها. ولهيك ما بدنا منك غير تحط لنا like، تشترك بالقناة، ويلا خلينا نفرجيكم المناظر الطبيعية. هون الوقت بيمشي على مهله، وكل نفس بتحسه أجزأ من المدينة. الناس عايشين على التعب، بس قلبها مليان أمل. الطبيعة ما بتطلب شي غير إنك توقف شوي وتتفرج. يمكن ما نملك شي كتير، بس نملك شي ما بينشرى. بهالمكان البساطة مو ضعف أكيد، البساطة هي قوة أكيد، قوة حقيقية. مو بس جدران قديمة وسبورة مكسورة، هذا مكان الحلم فيه بلش. وهيك حبايب قلبي بنكون فرجيناكم لمحة بسيطة وحلوة ومناظر طبيعة عن الريف السوري. ولا تنسوا تكتبولنا بالتعليقات عن شو حابين تشوفوا الفيديو الثاني، وتحياتي الكن.